بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بتلاميذنا الأعزاء. كنقدم لكم الفيديو رقم 3 من سلسلة دروس الهندسة الفضائية اللي غادي نتوقفوا فيه نخدموا واحد جوج ديال التمارين كتطبيق لداكشي اللي شفنا في الجزئين السابقين. دونك نعطي بالمستوى بي دون المعادلة إكس ناقص جوج إيكغيك زائد جوج زد زائد واحد تساوي صفر، وأضف الإحداثيات صفر واحد 3 نقطة من الفضاء. دونك السؤال الأول هو حساب مسافة النقطة أ عن المستوى بي. دونك هاد مسافة نقطة عن المستوى بي راه كاينة في الجزء رقم جوج، تقدروا ترجعوا ليها مازال خاصها الخاصية، ثم استنتجها للمستوى بي. دونك المعطيات عندنا هنا. دونك أول سؤال قلنا نحسبوا مسافة النقطة أ عن المستوى بي اللي كنا رمزنا ليها بالدي، لا ديستونس اللي كتبعد بها النقطة أ عن المستوى بي. هتساوي لنا إلا وظفنا الخاصية، يعني القاعدة اللي عندنا في الخاصية، دونك تساوي القيمة المطلقة ديال نفس التعبير اللي عندي في المعادلة ديال المستوى غير بلاصة إكس و إيكغيك و زد كنعوضهم بالإحداثيات ديال النقطة أ، بمعنى أنا ندير إكس أ ناقص جوج إيكغيك أ زائد جوج زد أ زائد واحد، وهادشي دائما القيمة المطلقة. الكل على جذر مربع أ أو كاري، أ أو كاري. دونك أنا هو واحد، بمعنى ندير هنا واحد أو كاري نكتبها باش تبان، زائد بي أو كاري، و بي هنا هو شحال؟ هو ناقص اثنان، بمعنى ندير ناقص اثنان الكل أس اثنان، زائد سي أو كاري. سي هنا هي اثنان، بمعنى نكتب هنا اثنان أس اثنان. وكنكمل الحساب ديالي. أول حاجة غادي نعوض الإحداثيات ديال النقطة أ. الإحداثيات ديال النقطة أ هو الأول، دونك هما عندنا إكس أ هي زيرو بلا ما نكتبها، ناقص اثنان في إيكغيك أ. إيكغيك أ هو واحد، بمعنى ناقص اثنان، زائد اثنان زد أ، بمعنى زائد اثنان في ثلاثة، يعني هي شحال؟ هي ستة، زائد واحد اللي بقات لي هنا. كما قلنا دائما هادشي داخل القيمة المطلقة. الكل على جذر مربع واحد وكاري هي واحد زائد ربعة زائد ربعة هي 90، دونك جذر مربع 90. دونك كتتم تساوي ستة ناقص 8 جوج هي 4 زدت لها واحد تعطينا 5، يعني في الأخير غنلقى 5 على جذر مربع 9 اللي هي 3. ماشي مشكل نكتبها هنا 5 على 3. دونك هنا جاوبنا على السؤال الأول. دونك كتتم هل المستوى بي يمر من النقطة أ؟ دونك هنا الجواب هنا بسيط، علاش؟ لأن انطلاقا من المسافة اللي حسبنا ديال النقطة أ يعني المستوى بي لقينا واحد العدد يخالف الصفر، وهذا يدل على أن هذيك النقطة لا تنتمي إلى المستوى بي. دونك بما أن مسافة النقطة أ عن المستوى بي تخالف الصفر، فإن النقطة أ لا تنتمي إلى المستوى بي. السؤال رقم جوج، حدد تمثيلا بارامتريا للمستقيم دلتا المار من أ والعمودي على المستوى بي. دونك أنا إلا بغينا تمثيل بارامتري تقدروا ترجعوا للجزء الأول الفيديو رقم 1. دونك باش نلقاو تمثيل بارامتري خصنا جوج ديال المعطيات. خصنا نقطة يمر منها المستقيم، ها هي كاينة عندي كنعرفها، والمعطى الثاني خص يكون عندي متجهة موجهة لذاك المستقيم. دونك المتجهة الموجهة ما معطياش بطريقة مباشرة، وإنما غنخرجها من هذا المعطى، ديال أن دلتا عمودي على المستوى بي. هذا المعطى غنخرج منها المتجهة الموجهة ديال دلتا. دونك غنجيو لهذا الشكل هذا باش تتضح لنا الفكرة أكثر. دونك اعتبرت هنا واحد المستوى بي، اعتبرت هنا واحد النقطة أ من الفضاء. كما كتلاحظوا هنا أ لا تنتمي إلى المستوى بي، ولا شفتوا هاد المسافة هادي أ اش هي هاد المسافة أ اش هي اللي كتمثل هاد المسافة أ اش راه هي اللي كتمثل لا ديستونس ديال النقطة أ يعني المستوى بي اللي كتساوي ديك 5 على 3. داكشي علاش دابا حنا هكا باش عرفنا أن النقطة أ لا تنتمي إلى المستوى. وكون كانت هاد أ كتبعد على المسقط العمودي ديالها بزيرو، بمعنى أ هي اش نيت، دونك هنا تكون أ هي نقطة من المستوى. مزيان. دونك هو دلتا عمودي على المستوى بي يمر من النقطة أ. دونك كما كتلاحظوا هنا درت واحد المستقيم هنا
بهذا اللون هذا. دونك كل متجهه عندها الاتجاه ديال البنت هنا. مثلا هذه المتجهه هذه على سبيل المثال، هذه المتجهه هي متجهه منظميه على المستوى بي. هذه المتجهه ان هي متجهه منظميه على المستوى بي. وبما ان هذا المستقيم دلتا هو عمودي على هذا المستوى بي، اذا هذه المتجهه المنظميه غتلعب الدور ديال المتجهه الموجهه ديال هذا المستقيم دلتا. بتعبير اخر، في حاله اذا كان مستقيم دلتا عمودي على المستوى بي، فان المتجهه المنظميه على المستوى بي هي كذلك متجهه موجهه للمستقيم دلتا، بمعنى كتلعب جوج ديال الادوار، منظميه على المستوى بي وموجهه لهذا المستقيم دلتا. كما قلنا راه الشرط ضروري هنا، وخصو يكون ضروري يكون هذا الدلتا عمودي على المستوى بي. دونك هذاك هو المعطى الاخر اللي كان خاصنا. دابا غادي نبداو نجاوبوا عليه هنا. دونك في الجواب غادي نكتبوا المستقيم دلتا يمر من النقطة أ ذات الإحداثيات 0 1 3 وموجه بالمتجهة N، صحيح، وموجه بالمتجهة N بحيث N هي متجهة منظمية على المستوى P. وانطلاقا من معادلة المستوى P غنخرجو قلنا الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية اللي هي المتجهة معادلة ديال المستوى 1 ناقص جوج. دونك هادو هما الإحداثيات ديال المتجهة المنظمية 1 ناقص جوج. وبالتالي تمثيل البارامتري دلتا للمستقيم دلتا هو كنديرو إكس تساوي إيكغيك تساوي زد تساوي، وهنا كنديرو النقطة التي يمر منها المستقيم اللي هي أ، اللي هي 0 1 3 0 مكتبتهاش 1 3 وزائد 1 في تي ناقص جوج في تي زائد جوج. نمرو الآن إلى السؤال الأخير. دونك نعتبر النقطة أش المسقط العمودي للنقطة أ على المستوى بي. دونك لنحدد المثلث الإحداثيات ديال النقطة أش. دونك أش هي مسقط عمودي ديال أ على المستوى. المطلوب منا هو أننا نلقاو الإحداثيات ديال ديك النقطة أش. دونك نرجعو لداك الرسم. ها هي ديك النقطة أش هي المسقط العمودي ديال أ على هذا المستوى بي. دونك كما كتلاحظوا راه هاد أش هي كتلعب الدور ديال التقاطع ديال هذا المستقيم دلتا مع مستوى بي. إذا الإحداثيات ديال هذا المسقط العمودي، هذا المسقط العمودي ديال أ على بي، الإحداثيات ديالها غتكون هي الحل ديال النظمة المكونة من معادلة المستوى ومن التمثيل البارامتري ديال هذا المستقيم. دونك كجواب اللي غادي نديرو هنا غنديرو مباشرة. دونك السؤال 3، السؤال رقم 3، المثلث إكس أش إيكغيك أش زد أش هو حل للنظمة التالية. قلنا نظمة نحطو فيها معادلة المستوى وغادي نديرو فيها التمثيل البارامتري ديال هذاك المستقيم العمودي على المستوى. وهذا الشيء كنا مسبقا لقيناه في السؤال السابق. هذا هو داك التمثيل البارامتري اللي لقيناه في السؤال السابق. هذا عنده علاقة بالمستقيم اللي هو دلتا. هاد المعادلة الأولى عندها علاقة بالمستوى بي. دونك إلا حلينا النظمة المكونة من معادلة ديال بي والتمثيل البارامتري ديال دلتا، راه في الأخير غنلقاو هذاك الحل راه هو اللي كيمثل المثلث ديال إحداثيات أش المسقط العمودي ديال أ على بي. دونك اش بقى لي دابا هنا؟ نحلو هاد النظمة هادي. الطريقة ديال حل النظمة راه ساهلة. دونك كناخدو إكس بدلالة تي كنعوضوها في المعادلة الأولى، إيكغيك بدلالة تي كنعوضوها في المعادلة الأولى، زد بدلالة تي كنعوضوها في المعادلة الأولى. بمعنى هادشي كامل، هاد النظمة كاملة ستكافي إكس هي تي ناقص 2 عامل للتعبير ديال إيكغيك ها هو، زائد 2 عامل للتعبير ديال زد ها هو، زائد 1 يساوي 0. بمعنى في الأخير كنتحصل على معادلة من الدرجة الأولى مجهولها هو تي. إلا درنا النشر ديال هاد التعبير اللي عندي هنا، دونك تي ناقص جوج في واحد ناقص جوج ناقص جوج في ناقص جوج تي زائد 4 تي زائد جوج في 3 6 زائد 4 تي زائد هاد واحد اللي عندي هنا. كنحسب هادشي كامل، ممكن نحل هاد المعادلة كنلقى أن تي تساوي ناقص 5 على
على 90. مزيان. فاش كنلقاو القيمه ديال تي اش كندير؟ كنرجع لهنا، كنرجع لداك التمثيل البارامتري ديال دلتا. اش كندير دابا هنا بلاص اكس كندير اكس اش تساوي داك تي وكنعوضو بالقيمه ديالو، بمعنى اكس اش تساوي ناقص 5 على 90. إيكغيك اش تساوي عندي هي واحد ناقص جوج تي، بمعنى ناقص جوج ناقص 5 على 90 اللي هي زائد 10 على 90. إلا حسبنا هادشي غنلقاو في الأخير 19 على 90. زد اش نفس الشيء 3 زائد 2 في البارامتر اللي هو ناقص 5 على 90 اللي هي ناقص 10 على 90. إلا حسبنا هادشي غنلقاو ناقص 17 على 90. في الأخير كنقولوا أن إحداثية النقطة اش المسقط العمودي ل أ على المستوى بي. دونك نمروا الآن إلى تمرين رقم 2. السؤال الأول: تحقق من أن بي لا تنتمي إلى المستوى كيو. دونك هنا عندنا جوج ديال الطرق باش نديروها. إما نستعملوا الطريقة اللي درنا في التمرين الأول. التمرين الأول الطريقة درنا لأن فرض علينا نحسب المسافة، ولا نشوف هل إحداثية النقطة بي تحقق المعادلة الديكارتية ديال المستوى كيو، وهي أسهل طريقة في الحالة هذه. لدينا 2 إكس بي زائد إيكغيك بي ناقص زد بي زائد 1 تساوي. خصني نحسب دابا انا هاد التعبير هذا ونشوف واش غنلقاه كيساوي صفر ام لا. الا كان كيساوي صفر فهو فالاحداثيه ديال بي تحقق المعادله ومنه بي تنتمي الى المستوى، والاكس غنقولوا ان بي لا تنتمي الى المستوى. دونك انا نديرو ناقص جوج ناقص واحد هي ناقص جوج زائد إيكغيك وإيكغيك بي هي واحد ناقص زد بي هي جوج زائد واحد. دونك كنعوض وكنحسب. دونك واحد زائد واحد هي جوج ناقص جوج. دونك في الأخير غنلقى ناقص 2 ومنه جوج إكس بي زائد إيكغيك بي ناقص زد بي زائد واحد يخالف صفر. وبالتالي النقطة بي لا تنتمي إلى المستوى كيو. دونك نمروا الآن إلى السؤال رقم جوج. السؤال رقم جوج هو: دونك حدد إكس اش إيكغيك اش زد اش مثلث إحداثية النقطة اش المسقط العمودي ل بي على المستوى كيو. إلا رجعنا للتمرين السابق كما قلنا هاد اش هادي اللي هي المسقط العمودي ديال النقطة ا على المستوى بي. باش نلقاو الإحداثيات ديالها شنو قلت لكم في الأول؟ قلت لكم الإحداثيات ديال اش غيحققوا ليها واحد النظمة مكونة من جوج حوايج: المعادلة ديال هذا المستوى والتمثيل البارامتري ديال هذا المستقيم. بمعنى أنا هنا إلا باغي نجاوب على هذا السؤال هذا يعني بصفة عامة نعطيها كملحوظة. دونك إلا عندي واحد المستوى بي ها هي المعادلة الديكارتية ديالو، وواحد النقطة أ الإحداثيات ديالها على هذا الشكل هذا. دونك لتحديد إحداثية اش المسقط العمودي ل أ على بي سنقوم بحل النظمة التالية. دونك ديك النظمة قلنا تكون من اش؟ جوج حوايج قلنا يكونوا فيهم تكون المعادلة ديال داك المستوى بي، ياك المعادلة ديال المستوى بي وهنا غتكون تمثيل بارامتري لداك المستقيم اللي قلنا سميه دلتا اللي هو عمودي على بي ومر من ديك النقطة أ. بمعنى هنا غندير هكا يخصونا دوك ثلاثة ديال المعادلات ديال إكس و إكغيك و زين. دونك شكون هي المعادلة ديال بي؟ ها هي ديجا معطية عندنا هنا. دونك غادي ندير هنا أ إكس زائد بي إكغيك زائد سي زد زائد دي تساوي زيرو. دونك مباشرة كنحط هنا ديك المعادلة ديال داك المستوى. هنا غادي ندير إكس تساوي إكغيك تساوي زد تساوي هكا كتكون. دابا هادو ديال التمثيل بارامتري. اش بقى لي هنا؟ بقى لي ندير ديك النقطة التي يمر منها المستقيم. بحال دابا هنا داك المستقيم العمودي مناش غيمر من أ. دونك أ الإحداثيات ديالها هما هادو. دونك بصفة عامة غادي ندير مباشرة إكس أ إكغيك أ زد أ زائد هنا شنو غادي نديرو؟ المتجه الموجه ديال داك المستقيم العمودي على المستوى. قلنا المتجه الموجه ديالو هي المتجه المنظمي ديال المستوى اللي هي الإحداثيات ديالها أ بي سي. دونك غندير هنا أ في البارامتر بي في البارامتر سي في البارامتر بحيث تي تنتمي إلى
الى ار. دونك هاد الطريقه هادي راه هذا هو الاختلاف بين التمرين جوج والتمرين الاول. التمرين الاول هو طلب مني انني نجبد التمثيل البارامتري ديال داك المستقيم العمودي على المستوى هو الاول. عاد هذاك التمثيل البارامتري اللي كنا لقينا وضفناه في السؤال الاخير بحال هكا كما كتلاحظوا هنا. لقينا التمثيل البارامتري هو الاول، عاد جينا من بعد عوضناه مباشره في المعادله في ديك النظمه اللي بغينا نديرو ياك. هنا لا، هنا الفرق اللي كاين هو انه ما عطانيش ليا السؤال، الا رديتي البال ما كاينش السؤال ديال التمثيل البارامتري. دونك انا هنا باش ما نطولش الطريقه ديال الجواب غنجي مباشره غادي نحط داك التمثيل البارامتري هنا في الجواب في ديك النظمه. دونك كنديرو هنا اكس ا اي ا زد ا، النقطه التي يمر منها هذاك المستقيم او ديك النقطه اللي بغينا نديرو لها المسقط العمودي ديالنا. وهنا كنديرو دوك لي بارامتر ا بي سي. ملي كنجيب هاد ا و بي سي هما الاحداثيات ديال المتجه المنظمي، بمعنى نجيبهم من فين؟ من المعادله ديال المستوى. يلا نجيو نطبقوا عفاكم على هاد السؤال جوج. دونك حدد اكس اش اي اش زد اش مثلوا احداثيات النقطه اش مسقط العمودي ديال بي على كيو. دونك انا بدلت السميات بي مسقط ديال بي على كيو. حل النظمه التاليه. انا نعطي النظمه بطريقه مباشره، هذا شنو قلنا له؟ انا عطيت المعادله ديال المستوى اللي غادي نسقطوا عليها هذيك النقطه. شكون هو داك المستوى؟ على المستوى كيو. والاحداثيات والمعادله ديال المستوى كيو هي معنا نكتبها مباشره. دونك 2 اكس زائد y ناقص زد زائد 1 تساوي 0. تتم غادي نديرو ثلاثه د المعادلات، اكس تساوي y تساوي زد تساوي اكس تساوي y تساوي زد تساوي. مزيان. شكون هي النقطه اللي بغينا نديرو ليها المسقط العمودي ديالها على داك المستوى؟ شكون هي؟ رد البال، انا هي بي، لان اش هي المسقط العمودي اللي بي على كيو. دونك هاد بي هادي غنديرو الاحداثيات ديالها هنا صافي. الاحداثيات ديال بي هما كنعرفوهم، ناقص واحد واحد جوج. دونك ناقص واحد واحد جوج زائد هنا قلنا كنديرو الاحداثيات ديال المتجه المنظمي، قلنا نجيبوهم من التمثيل من المعادله ديال المستوى، او ما كتشوفهم غير هنا قدامك. هنا هي جوج، دونك غندير زائد جوج تي. بي هنا هو واحد، دونك غندير زائد واحد في تي يعني تي. سي هنا هو ناقص واحد، دونك غندير ناقص تي صافي. حطيتي هاد النظمه بطريقه صحيحه صافي، الكماله راه بحال التمرين اللي فات. دونك غادي نعاودو نديرو تكافي ونعوضو هاد اكس و ايكغيك و زد اللي كاينين في المعادله الاولى بدلاله داك البارامتر تي. 2 علامه ناقص واحد زائد جوج تي زائد ايكغيك اللي هي زائد واحد زائد تي ناقص زد اللي هي ناقص جوج زائد تي زائد واحد اللي بقات تما تساوي زيرو. صافي كنعوض كنلقى في الاخير معادله مجهوله هي تي. خص ضروري ننشر داكشي باش نحل ديك المعادله. دونك النشر هادي يعطينا 2 ناقص 2 زائد 4 تي. نحسب هادو مباشره. واحد ناقص جوج هي ناقص واحد تي زائد تي هي جوج تي. واحد زائد بقى زائد واحد هنا، عندنا واحد ناقص جوج واحد ناقص واحد زائد واحد تساوي زيرو. داكشي هو هذاك. دونك غتمشي ناقص واحد مع واحد تكافي 4 تي. إلا زدت لها جوج تي هي 6 تي ناقص جوج غتمشي للطرف الآخر، بمعنى نلقى أن تي هي جوج على 6. جوج على 6 اللي هي واحد على 3. دونك هذه هي القيمة ديال هذاك البارامتر. دونك اون فوا كنلقى هذاك تي صافي راه صافي بحال لقيت الإحداثيات ديال ديك النقطة اش. كنقول إذن اكس اش غتساوي لنا، كنرجع لهادو اللي قلنا هاد الثلاثة هادو، كنعوض داك تي بديك القيمة اللي لقيت هنا واحد على 3. دونك غنكتب هنا ناقص واحد زائد جوج في تي يعني جوج على 3. ندوز لإيكغيك اش هي واحد زائد تي يعني واحد على 3 زد اش غتساوي ليا جوج ناقص تي يعني ناقص واحد على 3. دونك داك التي كامل عوضتو بالقيمة ديالهم. نكمل الحساب هنا باش نلقى دوك القيم
ديال الإحداثيات. دونك ناقص واحد زائد جوج حتى هي إلا حسبتها هي ناقص واحد على تلاتة. واحد زائد واحد على تلاتة هي ربعة على تلاتة. جوج ناقص واحد على تلاتة هي خمسة على تلاتة. وبالتالي الإحداثيات ديال النقطة أش المطلوب عندي في السؤال هي الإحداثيات ديالها هو ناقص واحد على تلاتة، ربعة على تلاتة، خمسة على تلاتة.